يا اخي كيف انا اللي مانيش فاهم علاش سلاح ناس ملاح بطل. إيه، مسالك حد على كسر الماستر personnage البوهالي اللي كيفك. شو كيفاه؟ مازلت تعاود انا حيلك مذهب بوك. ما تعرفوش كيفاه؟ لا لا لا. وقيت باش نرجعوا لبلاصتنا. يا اخي كان انا وحدي اللي حفظت كلام امي بابا، نفس السيناريو عندي 17 سنة اسمع فيه. يا حيوان يا ساقط يا كلب يا اللي ما تحشمش تسيب خوك يا مجرب. من ال ordinateur هذاك عاد من ال ordinateur. جيب الخبز يا ودي. حاجب شارك. شو قال لك بوك حاجب شارك؟ مش قلت لك سايب خوك؟ من الفيسبوك والتليفون اركب ودي حاشي عليك. من الله عليك من عندي. ربي يعينك، ربي ينجحك، ربي يخليك يا ولادي. يا امي لا يا امي هذوكم تاع الدوفوارات، هذوكم دخلت في الليستة تاع الدوفوارات. اي صحيح صحيح. نعم ماذا بوك؟ لا لا نعم ماذا بوك هذيك بتاع بابا، بتاع بابا صح. ما كل واحد عنده الليستة بتاعه يشتوى تو. يا اخي بالله قل لي فاش تعمل انت بالضبط؟ ليه قاعد تصور فيديوهات تهبط فيهم على الانترنت؟ يا اخي مازلت صغير تصور في الفيديوهات وتهبط فيهم على الانترنت، حاجات بتاع صغار هذوما تعملوا فيهم. مش لازم انا ماشي نسهر. شنو شد بيتك هنا على المذهب؟ ماشي تسهر ماكش مسايبة صغير روحك كبرت انت والله العظيم موضوع لا ماكش كبيرة. مش لازم مش لازم. بالرسمي الفازة دي ما فهمتهاش، مرة يقولوا لك راك كبير، مرة يقولوا لك راك صغير، والله العظيم لا فهمتها. ها باش نلبس ال lunettes بتاعي ونمشي نسهر وصباح على خير. انا في حياتي الكل امي عمرها لنهار ناديت لي باسمي طول، يا طاهر، يعني تتفكر اسامي العالم اسمي انا ولدك. لا فما façon اخرى تنجم تناديلك بها امك غير انها تناديلك باسم غير اسمك، تنجم تنزل عليك بالكلام المرزي هذا. يا سخطة يا عزاء يا خلاء. هاي هكا نتفاهموا على الاقل عارفين رواحنا عزايات وخلاوات وسخوطات واللي تحب انت الكل. عندي صاحبي عنده 7 اخوات مامته حطت ايديهم. عزريل اختفى في الاسم الرابع. شنو هو زاد؟ شبيه الضوء قص. كملوا. يا اخي كان احنا في دارنا اللي كي تعملنا حاجة نعملوا المخطط الثلاثي بتاع العبقرية بتاعنا اللي مهبطينه من كوكب اخر. الحاجة الاولى تاخذ ماكينة اللي عاد لك وتسكرها وتعاود تحل. واو. الحاجة الثانية تكملها البيلات. واو. والمرحلة الثالثة اللي هي شنو؟ تضربها. شنو هو الحل؟ على اذا كنت تتعدى بثلاثة مراحل هذوما وما خدمتلكش الماكينة بتاعك اعرف راك انت بوضروه. نكملوا مع ابداعات العائلة التونسية. فما فازة تو اللي فهمتها وقت اللي تجيك امك وتقول لك نظم البيت عايش وليدي، راهو فما ضيوف جايين. بالله من كثر ما سمعت الهدرة ذي وليت نخمم اللي الحكاية تصير هكا. البحث جاي. هاي كملت عملية الاستطلاع تو. الدار ماهيش منظمة، ماهيش منظمة. عندك 6 سنين دار منظمة اليوم ماهيش منظمة، لازم نهدوا تو. يا ولدي تو جيب لنا الكل واجد تو. يا ولدي وين كنت؟ تو جيبهم الكل يلا. مازالت ماهيش منظمة دي هي. وينك تو؟ يزينا من العائلة. ثم فاز بالرسمي مش عارف يا اخي كان انا وحدي اللي تصير لي ولا انتم زاد معايا. كي نتفرج في فيلم نحس روحي عندي كعبة نشاط وحيوية، overdose تاع نشاط وحيوية مش لا. مثلا نتفرج على فيلم البطل نحس روحي انا وياه معناها خوات كيف كيف. par exemple بعد ما نتفرج في فيلم danse نولي نحس روحي كيما هكا. خلي عاد كان نتفرج على فيلم اكسيون. Ayo, don't worry man, now you will live in the dark for the rest of your miserable life. I will fuck you right up in the asshole, in the asshole. And so your mother will say, oh shit, oh shit, give it to me, I'm worth it. Now tell me where is it? Maybe you understand, maybe not, nigga. Maybe go fuck yourself, nigga. My name is Agers, Teenagers. They see me rolling, they hating, patrolling. and trying to. خلي عاد كي نتفرج في فيلم رعب وتلقاني وحدي. الرعب. It's me and my wife's anniversary tonight, so you're really saving our butts here. Happy anniversary. Hey guys, Savannah, she's your babysitter for tonight. Anna is in charge. You do what she says. Thought Anna seemed like a very nice girl. Yeah, I noticed. What should we play? Probably hide and seek. No, I'm not playing. بعد ساعات نحضر على اعجوبة اخرى من الاعجوبات بتاع التوانسه، وقت اللي انت تمشي باش تطلع في اسانسير وتنزل على ال bouton، تلقى كيما العاقل تستنى في الاسانسير باش يهبط، وبعدك واحد الاسانسير هابط وهو ينزل عليه ينزل عليه، يبعول فيه على اساس الاسانسير باش يحشم على روحه ويهبط لك. يا معلم فيق، الاسانسير هابط منا ولا منا، طالع منا ولا منا، تنزلش 6000 مرة بالحرام. الكائن التونسي عنده حاجة في مخه ما ينجمش يبطلها، حاجة نفسانيه، مرض تنجم تقول انت، كي يلقى حاجة ممنوعة لازم عليه يعملها. ما تقرين شنو ممنوع التصوير نصوروا، ممنوع التدخين ندخنوا، ممنوع شنو. par exemple كيما السيد هذا اللي يظهر bien sûr ماهوش تونسي، اما انا متاكد حاجة من الاثنين، يا ما هو عنده عروق تونسية والا الراجل اللي يصور فيه عنده عروق تونسية، ولا اللي عطاهم الفكرة واحد تونسي. يا اخي كذلك كي نعمل عركة نخرج منهم بال façon هذي ونفتقهم من بعضهم. مرة متعدي من كياس حسيت بروحي باش نعمل عركه، يا اخي حبيت نصورها لكم. Donc voilà، حبينا نلمكم برشا فازات نحسهم ما يصيرناش كان لنا احنا. اذا كان انت صاروا لك فازات هذوما ما تنساش تخلي like، واذا كان عندك فازات اخرين تحبنا نحكيو عليهم، peut-être نعملوا فيديو اخر، ما تنساش تخليهم في commentaire. وبالله عندي طلب شهر راني ما يقوليش انا ما ذهبوك، شنو يا عمي؟ في واحد عمل فيديو الناس الكل تسب فيه ولا شنو هو زاد؟ يا ودي شنو هي الحكاية هذا من بكري يقص الضوء علينا، نعمل الكلبة هذه. يا السلام السلام.